السلام عليكم اصدقائي مره اخرى. غادي نكملوا لي بيرسوناج دو لا بوîte à merveille ان شاء الله، وغادي نهضروا على لي بيرسوناج اللي هما كاينين في à l'extérieur de Dar Chouafa bien sûr, d'accord. Mais avant tout, j'espère bien que vous allez bien et n'oubliez pas de s'abonner sur ma chaîne, d'accord, وتفعلوا الجرس ان شاء الله. Comme ça غادي يوصلكم الجديد الى continuation bien sûr ديال لا بوîte à merveille ان شاء الله، والتوفيق نتمنى التوفيق للجميع. Alors aujourd'hui قررنا باش نتكلموا على les personnages qui sont à l'extérieur de la Chouafa, d'accord, اللي هما عندهم une relation avec le narrateur bien sûr, c'est-à-dire les personnages اللي عندهم علاقه، d'accord، الشخصيات اللي عندهم علاقه مع سيدي محمد والاسره ديال سيدي محمد. Commençons par Lalla Aïcha. Pourquoi? Parce que c'est l'amie intime, d'accord, de Lalla Zoubida. هاد la femme هي اولا غادي نقول بان لو ناراتور بحال ما كيحملهاش، يعني الا ديتيست، داكوغ، الا ديتيست، ولكن مالغري تو كيقول لك راه سا ميغ هي كتجبرو على انه مثلا يبوس لها يديها وعنده، ودارنا لها واحد لا ديسكريبسيون ديال لالا عائشة qui habite à زنقة الحجامة et qui a 2 pièces. Quand on dit il a 2 pièces, bien sûr on parle sur les chambres qu'il y a dans cette maison, d'accord, اللي كاينه في زنقة الحجامة au deuxième étage. Son mari bien sûr هو مولاي العربي العلوي، c'est un babouchier، d'accord، اللي هو تيصنع البلغة، مختص في البلاغي، وخدام معاه واحد الخدام، d'accord، c'est un ouvrier، كنقولوا خدام l'ouvrier سميتو عبد القادر، d'accord. دونك كما كتشوفوا هنايا كنكتب عندي لا كولور نوار وعندي لا كولور روج. هاد لا كولور نوار كتقدم لي بيرسوناج، وهاد لا كولور روج هي واحد التعريف، داكوغ، ديال شي حاجه عندها علاقه بهذاك الشخص كيقدمها لنا، داكوغ. يعني هاد العلاقه كما قلنا ديال لالا عائشه، الا ذكرنا لالا عائشه غنقولوا ساكنه في زنقه الحجامه، اذا هنا لي ليو اللي غادي يمشي لو ناراتور افيك سا مير بور فيغ واحد pour passer une après-midi ou une journée, d'accord, dial la discussion, la discussion entre les deux femmes, d'accord. يعني فاش كيتلموا كيبداو يتحدثوا على الا ما تشافوش واحد لا سيمين تيبداو يحكيو دوك لي زيفينمون اللي دازو في هذيك لا بيريود كلها هي اللي ما تلاقاوش فيها، داكوغ. بحال الكوميراج عاوتاني كنتكلموا على النميمه، داكوغ. الكوميراج اللي كيديروا هي كتكلم على الجارات ديالها في دار شوافه اللي موجوده في درب النواله، وهذه كتكلم داكوغ بواحد الصوت اللي هو منخفض على الجارات ديالها، ستادير لالا عائشه كتهضر على الجارات ديالها اللي كاينين مع فهاد الدار اللي موجوده في زنقه الحجامه. اذا مولاي العربي قلنا هو لو ماري دو لالا عائشه. Et n'oubliez pas, d'accord, que لالا عائشه et مولاي العربي n'ont pas aussi des enfants، ما عندهمش ولاد. وغيكون هذا هو واحد السؤال اللي غادي نخدموا عليه ديال لا بوليغامي بيان سور، داكوغ. لا بوليغامي هو تعدد الزيجات، في الوقيته اللي كيكون ليه هو غيتزوج عليها بور لا دوزيام فوا. بوركوا؟ باسكو غادي يقول لنا بانه il a besoin d'avoir des enfants dans sa vie, d'accord, puisque sa femme ne peut pas avoir des enfants. الوغ اذا مولاي العربي مع لالا عائشه هادو هما جوج الناس اللي قراب من المعلم عبد السلام ولا لالا زبيده، بحكم انهم دوزو معاهم سي فولي دير دوزو معاهم واحد المده ديال 3 زون في هاد زنقه الحجامه، سكنوا 3 زون افون دو فونير ادرب النواله لا وهي دار شوافه، داكوغ. اذا دريس لو تينو هو واحد لابرونتي ديال المعلم عبد السلام، يعني هو المتعلم، ابرونتي جاي من لابرونتيساج، داكوغ، المتعلم ديال المعلم عبد السلام، داكوغ. وهو اللي كيتقدى ليه كيتسخر ليه، هو اللي كيمشي يتقدى لالا عائشه لالا زبيده باردون، كيدي لها المقديه، كيجي 2 فوا، داكوغ، دار الشوافه باش تيدير هادوك بور فيغ لي كورس ا لالا زبيده بيان سور. دونك دريس لو تينو هو لو برونتي ديال المعلم عبد السلام، وعنده معاه واحد لوفغي ان فيو اوفغي معاهم. اذا هما تيخدموا في هاد لاتولي ديال المعلم عبد السلام، كيخدموا 3 لي بيرسوناج، كيخدم المعلم عبد السلام اللي هو لو باترون، وكيخدم معاه لوفغي اللي هو الصانع، ثم تيخدم معاه لابرونتي اللي هو المتعلم. اذا 3 بيرسوناج اللي عندنا في هاد لاتولي. بي ابري كندوزو لعبد الله ليبيسي. هذا سي ان كونتور، وهو حكواتي، يعني كيحكي لي زيستوار، هو اللي كيحكي لي زيستوار، مي
عبد الله البيسي عمرو ما شاف سيدي محمد، سيدي محمد عمرو ما شاف عبد الله البيسي، ما كيعرفوش، ولكن il connaît chez le narrateur à travers quoi? À travers ses récits et ses histoires. داكوغ. عبد الله البيسي اوسي هو اللي غادي يتقاسموا عليه واحد جوج شخصيات اللي هما تنتكلموا على عبد النبي، داكوغ، وتنتكلموا على اوسي الحبيب. هاد الجوج واحد كيحبو وواحد ما كيحبوش، داكوغ. لي بيرسوناج ما كيحبوش، علاش؟ واحد كيعتبرو بانه ساحر والاخر كيعتبرو بانه بويت وحكيم اكسيتيرا. اذا عبد الله البيسي غادي يكون اخر شابيتر غادي نشوفوه فيه هو لو شابيتر 4 بالنسبه لا بواط ميرفي في لي شابيتر ديالها. اذا شكون اللي غادي يدير لي عليه واحد لا بريزونطاسيون، واحد تعريف لهاد الشخصيه ديال عبد الله البيسي، غادي يديرها المعلم عبد السلام. شنو غادي يحكي لنا عليه؟ غادي يحكي لنا عليه بزاف د الحوايج، غادي يعطينا مثلا الحانوت ديالو فين كاينه، غادي يعطينا بانه هاد عبد الله البيسي ما عندوش بزاف ديال لي كليون وي اكسيتيرا. اوسي عبد الله البيسي كيدخل مع واحد الزاويه وتيختفي فيها ما كيبانش. هادو هما الحكايات اللي حكاهم لا المعلم عبد السلام او بيان اوسي هاد الحبيب مع النبي. تري بيان. بي ابري غادي ندوزو لوفكي بارون. هاد لوفكي اللي هو الميتر دو ليكول كورانيك، داكوغ. هنا هاد لوفكي يعني دابور سيدي محمد كيخاف منه، كيخاف منه على اساس كاين عنده واحد العصا اللي هي عصا ديال كوماسي، اللي هي عصا ديال الشفرجه لان ما كتهرش. هذاك علاش الفقيه على ليبوك داكوغ كان تيدير العصا هذيك باش لان كيضرب بها الاولاد، فما يبقاش يقلب كل مره على العصا، اذا كيدير لنا عصا باش ما كتهرش. و بي ابري كيكون عندنا فيها واحد لو تيم سور لوكيل اون فا بارلي، سي ليديكاسيون تراديسيونيل ou bien l'éducation moderne، يعني التعليم التقليدي والتعليم العصري. وفي نفس الوقت كنتكلموا كون تيم اخر غادي نزيد واحد لو تيم اللي هو لا بونيسيون ا ليكول باغ اكزومبل، داكوغ. لا بونيسيون واش مثلا غادي نكونوا كونتر لا بور، واش هي فافورابل او ديفافورابل سي، داكوغ. بي ابري غادي نتكلموا على سيدي داكوغ العرافي. هاد سيد العرافي هو واحد لو فويون افوغل، اذا هو واحد الشواف اعمى ما كيشوفش، ولكن كيحس اذا بغينا نقولوا. هو اللي غادي تكون مشات عنده لاله عيشه مع لاله زبيده في الوقيته اللي لاله زبيده راجلها سافر بور ترافايي دون لي شون، داكوغ. ولاله عيشه فاش راه كيتزوج عليها، من العربي كيتزوج عليها بنت الكوافور، دونك كيخبرهم بان راه غادي تحسن الوضعيه وكذا. وكان لو ناراتور فاش مشى معاهم ديك الزياره عند السيد العرافي حس بشي حاجه ماهيش طبيعيه، وكيقول بانه شبيه به، هو شبيه له، يعني السيد العرافي عندهم اشياء كيتقاسموها مع بعضهم، هذاك بليماجيناسيون والاخر بلو باني ديالو اللي كان تيحط يدو كيجبد واحد الحجره ولا شي حاجه وكيبدا يلمسها، ثم تيبدا تيتكلم من خلال هذاك الشيء بداك الاحساس ديالو، تيتكلم على اساس شنو حس بهذيك الحجره وشنو عطاتو. اذا تعطيه بانه سيدي محمد راه غادي يكون واحد البيرسوناج اللي هو غادي يكون بيان كوني، الا بغينا نقولوا ولو بين قوسين، غادي يقول لعائشه بان راه غادي تغياليزا على هذاك لي بلو ديالها، هذوك المتميز ديالها ايغالمون، حتى بالنسبه لاله زبيده. هنا كنتكلموا على واحد لو تيم ولا لو سوجي ديال لانتويسيون، وهو الحدث ديال الانسان. دونك لانتويسيون، واش لانتويسيون هو اون شوز مثلا كيكزيست، داكوغ. بعض المرات تنقولوا علماتني خاطري او الاحساس. دونك كنتكلموا على فاش نقولوا لانتويسيون تنقولوا لانتويسيون فيمينين. علاش؟ لانه هي واحد الحاجه اللي معطيه بصفه اجماليه للنساء اكثر من الرجال، اللي كتكون عندهم لانتويسيون، هو الحدس ديالهم كيوجههم كما لاله زبيده. كنا تكلمنا على لانتويسيون اللي قالت بان لي بغاسلي اللي جاب لها المعلم عبد السلام هما لي بغاسلي، مثلا هذوك لي بغاسلي موديت اللي هي مجوهرات ملعونه ولا حاجه هكا. اذا قالتها اترافيغ لانتويسيون ديالها، ولكن تما سمينا بان ما خصهاش تقول كلام لان الله كما قال المعلم عبد السلام بان الله مقدر واحد الحاجه وكذا، خاصنا نامنوا بالشيء اللي مكتوب لنا الله، سواء يكون في لو كوتي اللي هو بيان ولا اللي هو موفي. Donc l'intuition aussi, moi je pense qu'il faut écrire sur ce thème-là pour mieux comprendre la différence entre l'intuition
le hasard et le destin. D'accord? Alors, maintenant, je vais parler sur Sidi Mohamed Ben Taha. Sidi Mohamed Ben Taha qui habite, d'accord, à côté de la maison de Dar Chouafa. يعني غادي نحضروا الجنازه ديالو داكوغ في دارو. فكيمشي سيدي محمد هاد السجور لا كيمشي سيدي محمد سا مير هما كيمشيو باش غادي كيما قالت هي جو في بلوغي افيك لي بلوغوز داكوغ اي لوي اوسي غادي moi aussi je veux pleurer d'accord et je vais avec toi pour pleurer. فاطمه البزويه هي اللي طلبات داكوغ باش سيدي محمد يمشي مع مو داكوغ. وهنا عندنا كنحضروا باش نشوفوا لو ريتويل داكوغ دو لونتيرمون c'est-à-dire دوك الطقوس ديال الدفن داكوغ طقوس الدفن ديال الميت. هنا بيان سور هذا كنشوفوا كيلكو شوز كي ا ان ريلاسيون افيك لا ريليجيون داكوغ et ça aide à comprendre comment ça se passe si vous voulez dire d'accord باش ما تكون ماهوش شي حاجه جديده عندنا. اذا كنهضروا على لا تريستيس لا مور اكسيتيرا. Voilà, donc maintenant je vais parler sur Abdelkader. Abdelkader c'est un malhonnête, d'accord, ou ناكر للجميع. هذا Abdelkader قلنا Abdelkader هو كان هو لوفريي ديال مولاي العربي، فإذا به صبح شريك يعني تيقول لاسوسي ديالو. هو قال اسوسي وقال بأن عطيه لا مواتي ديال الكابيتال باش خدامين في لاتولي ديالهم اكسيتيرا. و تيولي في الاخر مثلا لو باشا كيحكم لصالح عبدالقادر باش تيقول بان تيدي لافير كامله بما فيها الماتيريال و l'argent avec laquelle ils ont fait ou l'a investi par exemple de travailler ensemble. هو ومولاي العربي. عبدالقادر كان الغرض ديالو هو يتزوج داكوغ. وشكون اللي كان غادي يساعدو؟ ساعدو مولاي العربي ولا العائشه، هما اللي ساعدوه. فاش ساعدوه هي لقات له واحد لا جون في وهو قال له انا غادي نعاونك مثلا بداك راس المال ديالك ستادير داك الفلوس اللي خدمتي بهم نحاول ندخلهم في الخدمه ديالنا وخدم بهم باش تكون عندك الفائض اكثر كومسا غادي تقدر تزوج في اسرع وقت. اذا هنا غادي نهضروا على لي فيونسي داكوغ الخطوبه كما غادي نشوفوها في اونتيغون. وغادي نهضروا aussi داكوغ غادي نتكلموا في لي بروشين فيديو غادي نتكلموا على الناكل الجميل. علاش؟ لان هاد الناس تقبلوه في دارهم عاونوه كانوا كيعطيوه ياكل كانوا كيعطيوه يشرب كانوا كيعطيوه اللباس باش يحاولوا يساعدوه باش يخلق حتى هو ويأسس واحد الاسره. اذا هنا عندنا اوسي لا فامي. اذا تنهضروا هنا على لي فيونسي لو مارياج اي تنهضروا على لا ترايزون ايغالمون. سا فو دير كوا لا ترايزون؟ هي الخيانه او الخداع. هنا غادي نتكلموا من بعد على لونكل عثمان اوسي داكوغ. لونكل عثمان او سيدي عثمان اللي هو لو ماري ديال لاله خديجه. ونوبلي با كو نو افون 3 خديجه في لا بواط اميرفي كامله. عندي لاله عندنا لاله خديجه وعندنا خديجه لا في دو كوافور وعندنا خديجه لا سور دو رحمه داكوغ. اذا هادو هما اللي عندنا. خديجه لا سور دو رحمه كي سون ماري هو على لو جارديني. وعندنا خديجه aussi la fille du coiffeur اللي كيتزوج بها لا دوزيام فام دو مولاي العربي. وعندنا également لاله خديجه هذه لا بلي جون كو مولاي باردون كو لونكل عثمان يعني لا بلي جون يعني في لاج ديال سا في اللي بغينا نقولوا في العمر ديال بنتو. سي بور سا غادي يكون عندي لو تيم ديال لا ديفيرونس داج داكوغ دون لو مارياج يعني الفوارق العمريه في الزواج. وكيكون عندي المارياج بار فورس اوسي اللي هو زواج القاصرات اكسيتيرا. اذا هاد لي تيم داكوغ اشاك فوا فاش تيكون عندي واحد البيرسوناج مثلا من لي بيرسوناج اللي عندنا في لا بواط اميرفي راه كنلقاو حداه واحد الموضوع. فاش ما كنقرا لو التكست راني غادي نلقى واحد الموضوع. سلامه داكوغ هي لا فام كي جو لو رول دي ماريوز داكوغ. واحد لا فام اللي كتزوج يعني الخطبه كما تيقولوا الخطبه كاينه كدور في الديور كتمشي من نهار للدار كتعرف الناس ديال الحمى الناس ديال الحمات الاخرين. فكانوا الناس تيبغيو يزوجوا ولادهم فتيقولوا على اساس ما كاينش كيفاش ما تيخرجوش الناس مثلا البنات ما غاديش يبداو يخرجوا يدوروا اكسيتيرا. فكانت هي كدور في الديور اذا كتعاون مع الناس في هذا الاطار ديال الزواج والخطوبه. وهي بالتالي اللي ساعدات مولاي العربي باش يتزوج داكوغ بنت الكوافور خديجه.
وهي اللي غتجينا في الشابيتر 11 وغادي تطلب السماح داكور من لاله عيشه ومن لاله زبيده. بوركوا لاله زبيده؟ باسكو سي لامي انتيم دو لاله عيشه. Et avant de finir, je vais parler sur la lave Thomas. La lave Tom, هي la caissière d'accord au bain mort. هي اللي خدامه في الحمام. هذه هي كنقولوا اللي كتحدد لك الحوايج ديال لي فام كي فون توما او بان مور. هي اللي حضرات له السي باش خدمات هي ولا لا زبيده ولا لا كنزه باردون في الباسيون. ها اللي الدراري زين فاش كانوا باغيين يديروا ديك لورغانيزاسيون ديال اوروبا بور لي زافوغل اي لي مونديون. اذا هذا هو الدور ديالها اللي كان عندنا. بي ابخي غادي نشوفوا لو فوندور على كيساريه غادي نتعلموا يعني لو جور اللي مشات لاله زبيده بوغ اشتي لي فيتمون نوف ا سون فيس سيدي محمد كيفاش كانت كتنيغوسيي داكور كتنيغوسيي مع لو فوندور. اذا هنا عندنا لو تيم ديال لار دو لا نيغوسيون داكور ولا نيغوسياسيون. هاد لا نيغوسياسيون تعطيني اون شوز داكور savoir et apprendre à négocier aussi d'accord savoir et apprendre à négocier. Est-ce que vous êtes pour ou contre la négociation? Voilà, donc هذا هو لو تيم اللي عندي. من بعد غادي نمشي على فان. جو vais trouver سيدي عبد الرحمن لو كوافور داكور سيدي عبد الرحمن لو كوافور وعندنا محمد بن عاشير. هذا اللي كاين على في الجنب ديال الحانوت ديال هذا سيدي عبد الرحمن. عند هذا بن عاشير حتى وحده. اذا هذا نتكلموا على لا كونكورونس داكور او نيفو دو كوا. هاد لا كونكورونس هي ديك المنافسه في اطار ان مثلا تنكون مثلا انا عنده لي كليون ديالو والاخر عنده لي كليون ديالو. اذا اون بوز لا كيسيون سور ان تيم اوسي كونسيرنون لا كونكورونس. Voilà, je crois que vous avez compris maintenant le rôle de chaque personnage dans la boîte à merveilles, surtout quand on parle sur les gens qui ont les personnages qui sont à l'extérieur de la maison. Et voilà, merci beaucoup et à la prochaine, Inch'Allah.